اللهم احفظ هذه البلاد بالإسلام، اللهم احفظها بالإسلام. إخواننا في باكستان، اللهم وفق إخواننا في باكستان، اللهم وفق إخواننا في باكستان، اللهم اجمع قلوبهم ووحد صفوفهم على كتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم املأ قلوبهم بالإيمان والسنة، اللهم املأ قلوبهم بالإيمان والسنة، اللهم اجعلهم إخوة متحابين متآلفين على الخير متعاونين. اللهم ارزقنا وإياهم أمنا وإيمانا وسعادة واطمئنانا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احقن دماء المسلمين، اللهم احقن دماء المسلمين، اللهم أبعد عنهم العنف والطائفية يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظ هذه البلاد بالإسلام، اللهم احفظها بالإسلام. اللهم رد عنا وعنها شر الأشرار وكيد الفجار وشر طوارق الليل والنهار. اللهم احفظها من حقد الحاقدين وحسد الحاسدين وعدوان المعتدين يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.